اشبال فين؟ ça va مزيان؟ هانيين بخير. اليوم عاوتاني رجعنا بحلقة جديده. كما عارف بلي راه الحراره، راه شنو، راه الصهود هادي، الصهود هادي اخويا، الصهود. المهم نجيب لكم واحد اللعيبه، هاد اللعيبة هادي غادي تنفعكم، فهمتي؟ بالنسبة للدراري والله الا شوف، انا شخصيا جربتها وحاليا راها صادقة ليا. ومهم من كتدخل، ها انتم، انا عندي لكم هنا الجنب، هي في الجهة تبان هنا. كتدخل بحال هكا، ها كتدخل لهنايا لل search. اي هادي زوينه، هاد البنت هادي، شكون هادي؟ والله الا بياسه بالرب، هادي عندي انا ما عارفين علاش طالع لي clavier كو انا ولا بوغوس. اش عاد دايرة التعناب راه بينا كاملا عادية، ما علينا. في قلنا رجع الاشكال في كاين هنا بحال هيدا، وغتجي لهنا وغادي تكتب هاي، اصلا راك داير هاي شفشاون هنايا، شفشاون، وطلعوا لي الدريات ماشي مغربيات. دابا هادي راه ماشي مغربية، فهمتي؟ هاد خيتي هادي، هاد خيتي راه ماشي مغربية. هاد خيتي غتدخل عندها بحال هكا، ها نشوف هادي عندها 13000. هادي بلا ما تدويو معاها باش نكونوا واقعيين، ما تجاوبكش هادي، ما غاديش تجاوبك. المهم نرجعو بحال هكا، غادي نشوفو شي شفشاون اخرى، نشوفو هادي. المهم ما بيهاش، هي زوينة. نشوفو هادي، هادي عندها 8000، ولكن هادي كاين احتمال، فهمتي؟ هادي كاين احتمال انها ممكن تدخل تسركب بحال هكا عندها بحال هيدا، تضرب شي طله بلا ما دير لها داك القلب بلاش باش ما تبانش راك مغربي يعرفوني. ودخل عندها صاحبي، دير suivi ودخل صيفط ليها. الا كانت بصح باقا في وانت ناظر عاد تلاقي معاها، فهمتي؟ المهم انت راك في الدم، فهمتي؟ انت راك غتعرف لا لقيتي بحال هكا غتبقى تسركل تطيح في شي وحيده تكون مزيانه عجباتك وكذا وكنتي ناظره كتطبر راسك، ما كنتيش راك بعد. ماشي ضروري دير على شفشاون، دير اي بلاصة تكون قريبه في المدينة ديالك، فهمتي؟ مراكش كذا بحال هكا راه كيجيو هاد الكورات. ودابا هي مع ديك الميزة ديال localisation اللي ولات تيطلعوا البلايص، فهمتي؟ عرفتي شحال ديال بنادم؟ شوف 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 الغرق الغرق، ماشي شحال المغربيات، المغربيات راه ولاو تيتخزوا هاد الايام هادي. الروك الروك هذا انتم ما تفهموش هذا العالم هذا. سفر دف دف. ديري شي تصفيق هاد اللعبة، ما علينا. ونبداو العالم الرياضي ديالنا. واول فيديو تيقول ماذا كنت ستفعل في هذا الموقف؟ سير ناري وقفاتها، والله ضرباتو والله ما يضربها ما راجل، والله ما يضربها ما راجل، طيحتي الدل على الرجل. تو علم وكان Oh, she's gone. نادي ما تسمعها شي كي ضرباتو ضغطات يا صاحبي رد. هذا والله ده بحال لا فرق بين ذكر وانثى، ما كاينش اللي جا قدامو كيخبط. next احسن لعبه. oui. والله تا هاد الوقت ديالو كحق الرب راه الهبل. الا درتي عقلك وكان عندك العقل مشيتي، الا كان عندك العقل صافي اتهبل اصاحبي، والله تتهبل. والواحد يكون هبيل وتكون هبيل تعيش بيه خير، والله تتعيش بيه خير اصاحبي. next سير سير. شتي l'entraînement، شتي هادو اللي بما يسمى المحفز، اي انه شي حاجة كتعطيك التحفيز. انت غادي كتريني انت وصاحبك، كتعيا ما تضرب، تضرب عشر ضربات تتعيا، راه بحال كنت قد تجبد صحة صحة، تتوقع لك انت وياك مصار كتحطهم معاه باش توصل. راه هذا هو بما يسمى المحفز القوي يا صاحبي. راه التحفيز راه هكا كيكون. اما تبقى تقول لي ديك الهضرة ديال نوض نتريني، اما ضربها. Next، شوفوا الهديه. Luma. لا لا، مستحيل! يا جبت لي حاجة، يا الله يا الله، هي بتصير كثير كثير. هاي بتصير 5 امتار. يا الله حبيبي، انت شفتها؟ يا الله، طبيعة رزانة صاحبي، وتا ودياونو تيخافو من سراق الزيت. تا كيفاش هاد خيتي هادي؟ شكون هاد خيتي هادي اللي قول لي هي عايشة معاهم عليها. وتا شوف بعدا هذا، شوف. وحق لك عادية، ولفتي ولفتي ولفتي. انت والله الا عايشه معاهم هاد المصيبات. واه يا خويا، دياولنا حنا فيهم بوحيط. إيه، سرق الزيت كدا. سرق الزيت والله تيخلعني انا صح. مرة تندير فيها السبع، تندير فيها خسام، ديك النهار بغيت ندخل سرق الزيت مع دير جناح وهاطلقهم بدا تيطير، خلاني كنخرج تنجري، تنخاف من داك اللي كيطير، داك اللي ماشي غيعض، تيبقى يحط لك تيقي يولي، فهمتي؟ ما صالح سراق الزيت، داك سراق الزيت اللي كيطير اللي في الارض ما نزقلوش، ولكن داك اللي كيطير تيمرضني. شنو هادي؟ قال لك ويجي بنادم يقول لك المغرب ما فيه ما يدار. عزيزة عزيزة، تصاوري 10 دراهم، فيديوهات 20 درهم، appel vidéo 50 درهم، مباشر 1000 درهم، 1000 1000. وانت شوف business حبك، وانت شوف ال e-commerce كيم داير. دابا هادي ما خاسر عليك تلعبها، حاطه تصويرتها ديال رجليها وكاتبه لك هنايا في ال bio شنو كاتبه. انت مع قبك شوف 5 سوايع ديال التصوير و3 سوايع ديال المونتاج والروينه باش واه الظلمة صاحبي والله. 1000 صاحبي، 1000 شنو 1000 درهم؟ 1000 درهم شو 1000 درهم؟ لا الضريبة. Next، البنات تيبقاو جوج سوايع كيديروا الميك اب، حنا شنو كنشوفوا؟ بالرجوله هاي يكذب عليكم الكذاب حق الرب. اصلا في النوع ديال الدراري والبنات، البنت ملي كتبغي تتلاقى مع صاحبها ولا شي حاجة كتغوت على صحاباتها كاملين، كتجمعهم كتبقى تجلسهم، نوضوا نلبسوا هادي، نلبس هادي ونشوف هاديك عاجي نصبغ الضفر. الدري تتقول لي شوف اليوم راه غنتلاقاو، تينوض كيدير المويه ديال الماء، ما عرف هذاك الماء واش ديال غسيل الماء، المهم كيدير على الماء بحال هكا، سروال خضر تريكو زرق صنداله ديال ميكا، تيخرج ما كاينش اشكال. المهم هو الاهم عنده. حنا تزادينا هكا، حنا راه ولينا عمله نادرة، الله يخليك، عمله نادرة. Next، قال لك اللحظة اللي كيتمناها اي واحد في الغربة ما عنده الوراق. الله يسهل عليكم، الله يسهل على اي واحد في الغربة توحش والديه، الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم. بالرجوله الخوت، تعاملوش معايا خويا، ديروا لنا، صيفطوا لنا شي وريقه شي لعيبة نديبانيو معاكم تما، فهمتي؟ حتى الكتلة راك خويا عجبني زوين، حبيت الفيديو هذا زوين. الله يسهل على اي واحد مغرب وتوحش والديه. متفقين معاه سير. عرفتي البنت شحال كتقام ولا لا؟ اولا الدبلوم، من بعد الكوافور، الماني، البيدي، اللازير، لا شوف شوف والله الا كيفقصوني انا بحال هاد النوع هذا، راه ربما هاد متفقين معاه، راه هو كان عيهضر ولكن انا نهضر بلاصتو كاع، حتى هو راه تقريبا عيقول نفس اللي غنقول. شوف البنت اللي كتلقاها كدير الماكياج بزاف وكتبقى تقول لك انا كندير وكندير، انت خايبة، وانت خايبة. انا كنعرف بنت في الزنقة فيك تخدام كتلبس عجلبه ديال امها والصنداله كدير هذيك العود. تتولي تديرها. المخير فينا تبقى يطل يشوف هكا. شنو هو؟ انت كتصبغي ضفارك، ضفارك خايب ماكي، وجهك محفر، تديري الماكياج، تديري المرطوب، شنو هو؟ لازير، مشعره، مزغبه بزاف، عندك هرمون الذكورة بزاف، شنو مالك؟ شنو باغا؟ ما تبقاو ايوا بصح اي حاجة يحسبوها على الدراري. وانا عرفتي بشحال كنتقام ولا ما عارفاش هادي انت؟ هاد التحسينه راه 20 درهم بوحدها، هادي هاد التحسينه 20 درهم. المهم انا لا خسرت على راسي في السيمانة تنخسر 100 درهم. إيه، شنو ماك تسحب كنخسر بزاف 100 درهم لا خسرت راه بزاف. الذهب يرضخ اخيرا. شكون هادي؟ ناري ناري، هادي وقع لي هي ديك لمياء. ناري هيك مع الدور. خلاص خلاص، رضخ رضخ اخيرا الذهب يرضخ. واخيرا واخيرا شافوها الناس، ولكن واخا ما بانش لنا داكشي مزيان. حباس بلاتي، عاود لقى كبر الشاشه. مسك الختام، خلاص خلاص خلاص، رضخت اخيرا، ترضخ اخيرا الذهب. صافي ساليت الفيديو. انا الفيديو ديالنا كان نتمنى ان عجبكم. لو وصلت لهاد اللقطة هادي ما تنساوش دير j'aime، abonner كل عاد. نقول لكم كان معكم حبيره. تهلا تهلاو تهلاو، غادي نمشي تهلاو.